صباح الخير، bonjour، good morning. فيديو جديد، مغامرة جديدة. اليوم باش نمشوا ال waterfall، باش نهزكم معايا. ووسيلة النقل لهنا في بالي هي الموتورات فيسبا. عندي NMAX كارها، الكرا رخيص على الاخر على خاطر كورونا time، كورونا price. شهر كامل 200 الف توانسة، رخيصة على الاخر. وتو باش نهزكم ال waterfall بعيد حكاية ساعة، ساعة ونص منين نسكن تشانغو. نسكن في تشانغو وال waterfall بحذا أوبود، بلاصة اسمها أوبود. وباش نهزكم معايا. Enjoy، peace. وصلنا لشطر ثنية، سخنة على الاخر، safety first، casque و masque و let's go. تو وصلت ال waterfall، باش نمشي نخلص. ما نعرفش قديش باش نسأل، وتوا نعطيكم المعلومات الكافية على ال waterfall. Aku ada dua. Oh, 2.000. Kasih. Sama-sama. 24,000 روبية، معناتها تجيب التونسي حكاية 3000، ومعها ال parking per person، معناتها الشخص الواحد 3000 تمشي ال waterfall. That's it. See you soon. سخانة على الآخر، تعبت. ساعة ونص driving with a bike، ساعة ونص سوقان بالموتور. I've got a feeling that I cannot explain. You want something different, but I don't want to change. Slowly but surely, you began to fade. Things are finally changing, and I was not afraid. Now that you're gone. أكثر من 2000 درجة، حكاية 2 كيلومتر هبطان من أعلى الجبل باش توصل لل waterfall. ما شاء الله، شوفوا البلاصة، wow. اجوا شوف شوف شوف. Look at this view guys. Woohoo! So I'm so excited. Big day. Woohoo! Let's go. ما نجمش نصبر باش نشوف ال waterfall. شوف الدنيا الكل خضرة. Wow، من البلايص الكل. شاء الله، الحمد لله. واو، بارد على الاخر. So good, so good.